يعني طلعنا. هذا vocal الاولاني يحكي مع طفل 14 سنه. يعني طلعنا في نفس الدخماء. يا بو حبك، يا بو صوتك، يا بو زينك، اني توحشتك، راني نموت عليك. يا رب يا رب يا رب. يا رسول الله، كي ضاق بك الحال في الدنيا يرجعوا لهم عبد الله قشه، يرجعوا لهم الزرقون. حبيبي صباح النور، صباح الفل والياسمين، صباح الزين والعين يا عمري. يا رسول الله، بنات 14 سنة يستقبلوا فيهم في live التيك توك. يا اخي للدرجة ضاق بكم الحال، بنات 14 سنة تبعوا فيهم. وينك يا قلبي؟ سفر قد بلدان، توحشتك أنا يا حبي، توحشت صوتك، توحشت بوستك يا مزيانين يا مزيانتي. والفوكالات هذه بالحق راه تاع انسان بالرسمي مريض نفساني. حتى انسان واعي، ما خاطر انسان واعي impossible يبعث كيف هكا.